ايه رايكم بقى في الجمال دوت؟ شايفين ما شاء الله اللهم بارك، جميل جدا ازاي؟ شايفين؟ تعالوا بقى نشوف. حبايب قلبي عاملين ايه؟ بتمنى تكونوا بخير دايما. النهارده بقى كده هنعمل ايه؟ وصفه جميله جدا. طبعا اللي هو الشمندر اللي هو دوت. هنفتح بس الميه. طبعا الشمندر اللي هو دوت طبعا كلنا عارفينه. الشمندر اللي هو يكون بالشكل ده كده، او البنجر اللي هو البنجر الاحمر، طبعا كلنا عارفين هو مفيد جدا. يعني مفيد للدم يعني كده، وطبعا بيرفع المناعه، بيعالج المناعه، جميل جدا. فجايبه بقى كده بالسوق اهوت. الكيلو مش غالي يعني، الكيلو عامل حوالي 10 جنيه. فبتجيبيه بقى كده وتغسليه بقى كويس. نغسله بقى كويس كده بالفرشه طبعا اللي احنا ايه عاملينها بقى مخصصه كده للمطبخ. نغسله بقى كويس كده طبعا، بس احنا طبعا ايه هنقشره. وبعد كده بقى نقطعه بقى مكعبات كده صغيره، وحله كده تتلج كده على النار. هنسلقه بقى، وطبعا نحط عليه حوالي كوبايتين من الميه، ولو حابه تحط عليه معلقه من العسل الابيض بيكون مفيد جدا وجميل. اغسلهم بقى كده واحطهم على النار يسلقوا، ونشوف طريقتنا بقى فيه. شايفين ما شاء الله اللهم بارك. هجيبه بقى كده بالسكينه ونقشره بقى كده. هاخده ايه بالقشره ونقشره هيك، او ممكن بالسكينه مفيش مشكله خالص. هتقشريه بقى كده بالشكل دوت كده. عايزه اقول لكم ان هو لونه احمر جدا ما شاء الله، جميل جدا. تقدري تجيبيه بقى من السوق. هتقولوا له عايزه مثلا شمندر او بنجر. عايزه اوريكم بس اللون اللي بيطلع على السكينه. شايفين بقى اللون بتاعه احمر ازاي؟ شايفين بقى بيطلع على السكينه ازاي عامل ازاي؟ هقشره بقى كده، وبعد كده هقطعه بقى مكعبات صغيره، بحيث ان احنا بقى نحطه بقى كده في الحله الاستانلس دي يتسلق معانا. وبجد جميل جدا. تقدري تجيبيه كده لاولادك، مفيد ومغذي، جميل جدا. ممكن تقشريه كده او تبشريه مثلا على السلطه. طبعا احنا غاسلين ايدينا كويس. شايفين بس مجرد ايه؟ شايفين اللون الاحمر بتاع الايديا الشمندر عامل فيه ازاي؟ اقطعها بقى ايه مكعبات كده صغيره، بحيث ان هي ايه على قد بس المعلقه كده. تقدري بقى تقدميه كده لاولادك كده في اطباق، جميل جدا. هنخلي بس ايه المكعب كده مش تخين قوي، لا متوسط اهوت. شايفين هو عامل في ايدينا ازاي؟ مجرد بس ايه ما بنقطعه، جميل جدا. زي ما قلت لك تقدري تجيبيه تبشريه على السلطه، مفيد جدا. وطبعا بتحطيها مثلا لو عايزه تعملي صلصه ولا حاجه، تقطعي بقى كده عليها. بس طبعا ما تفرموش مع الطماطم. لو انت بتسلقي الطماطم بتاعتك ولا حاجه، تقدري تحطي معاها واحده كده ولا حاجه تنزل اللون الاحمر الجميل ده. واول ما تيجي تحطها في الخلاط قوم شايله ايه الشمندر كده. احنا عايزين بس اللون بتاعه بس. شايفين بقى ما شاء الله اللهم بارك. هغسل بقى كده الايديا وبكمل بقى بقيه الكميه. شايفين ما شاء الله اللهم بارك، جميل جدا اهوت. هخلص بقى كده، وبعد كده هحط عليه الميه. طبعا بقى بعد ما قطعته بقى كده، شايفين لما حطيت عليه حوالي كوبايتين ميه كده. شايفين بقى اللون بتاعه اهو. لسه ما حطيتوش على النار. وطبعا مقطعه فيه بقى القطع بقى بتاع الشمندر او البنجر، مفيده جدا اهوت. وتقدري بقى تقدميه كده لاولادك كده. وطبعا تقدري تحط عليه بعد ما يستوى كده، او هو بيستوى، معلقه عسل ابيض. بس طبعا يفضل بعد ما يستوى نحط عليه معلقه من العسل الابيض. بس عايزه اوريكم شايفين اللون بتاعه جميل جدا ازاي. وطبعا هيهسلوه بقى في الحله اللي استانلس ديت. شايفين بقى اللون. هحطه بقى كده على النار لحد ما يستوى، ونرجع نشوفه تاني مع بعض. ده بقى الشكل النهائي. شايفين الجمال؟ جميل جدا ازاي. مكعبات كده صغيره اهي. وهنوريكم برضو اللون بقى اللي طلع معانا. شايفين جميل جدا. هوريكم برضو ايه العصير برضو اللي طلع بقى ايه منه. شايفين جميل جدا ازاي. عايزه اقول لك كاسات السعاده زي ما بيقولوا. شايفين الجمال؟ لون احمر كده طبيعي، جميل جدا ومفيد. تقدري كده تقدمي لاولادك كده في الكاسات، جميل جدا. واطباق كده صغيره، مفيد وجميل. بتمنى يكون عجبكم. لو عجبكم بقى لايك واشتراك في القناه. في حفظ الله ورعايته. مع السلامه.